بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه على وارث كماله غوثنا غوث الأعظم سيدنا غوث الثقلين سيد محي الدين أمر الله شيخ محي الدين فضل الله أولياء محي الدين أمان الله مسكين محي الدين نور الله غوث محي الدين قطب الله سلطان محي الدين سيف الله خواجة محي الدين فرمان الله مخدوم محي الدين برهان الله درويش محي الدين آية الله بادشاہ محی الدین غوث اللہ فقیر محی الدین مشاہد اللہ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم السلام عليك يا غوث الصمداني السلام عليك يا قطب الرباني السلام عليك يا حبيب الرحمن السلام عليك يا متصرف حضرة رباني السلام عليك يا نائب رسول الله السلام عليك يا فارس رسول الله السلام عليك يا نار الله الموقدة السلام عليك يا سيف الله المسلول السلام عليك يا قوة الله السلام عليك يا شيخ الإنس والجن السلام عليك يا شيخ السماوات والأرضين شاه شاهان مخدوم ميران سيد محي الدين أبو محمد عبد القادر الحسني الحسين الجعفري الجيلاني رضي الله تعالى عنه جزاه الله عنا خيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه على وارث كماله غوثنا غوث الأعظم سيدنا غوث الثقلين
سيد محي الدين أمر الله شيخ محي الدين فضل الله أولياء محي الدين أمان الله مسكين محي الدين نور الله غوث محي الدين قطب الله سلطان محي الدين سيف الله خواجة محي الدين فرمان الله مخدوم محي الدين برهان الله درويش محي الدين آية الله بادشاہ محی الدین غوث اللہ فقیر محی الدین مشاہد اللہ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم السلام عليك يا غوث الصمداني السلام عليك يا قطب الرباني السلام عليك يا حبيب الرحمن السلام عليك يا متصرف حضرة رباني السلام عليك يا نائب رسول الله السلام عليك يا وارث رسول الله السلام عليك يا نار الله الموقدة السلام عليك يا سيف الله المسلول السلام عليك يا قوة الله السلام عليك يا شيخ الإنس والجن السلام عليك يا شيخ السماوات والأرضين شاه شاهان مخدوم ميران سيد محي الدين أبو محمد عبد القادر الحسني الحسين الجعفري جعفري الجيلاني رضي الله تعالى عنه جزاه الله عنا خيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه على وارث كماله غوثنا غوث الأعظم سيدنا غوث الثقلين سيد محي الدين أمر الله شيخ محي الدين فضل الله أولياء محي الدين أمان الله مسكين محي الدين نور الله غوث محي الدين قطب الله سلطان محي الدين سيف الله خواجة محي الدين
फरमानुल्लाह मखदूम मुहियुद्दीन बुरहानुल्लाह दरवेश मुहियुद्दीन आयतुल्लाह बादशाह मुहियुद्दीन गौसुल्लाह फ़कीर मुहियुद्दीन मुशाहिदुल्लाह बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैका या गौसस समदानी अस्सलामु अलैका या कुतुबर रब्बानी अस्सलामु अलैका या हबीबर रहमानी अस्सलामु अलैका या मुतसर्रिफा हदरति रब्बानी अस्सलामु अलैका या नाइब रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैका या वारिस रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैका या नारल्लाहिल मुक़द्दह अस्सलामु अलैका या सैफल्लाहिल मसलूल अस्सलामु अलैका या कुव्वतल्लाह अस्सलामु अलैका या शैखल इंसी वल जिन्न अस्सलामु अलैका या शैखस समावाति वल अर्दीन शाहि शाहानि मखदूमि मीरान सय्यिद मुहियुद्दीन अबू मुहम्मदिन अब्दुल कादिरुल हसनियुल हुसैनुल जाफरियुल जीलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जज़ाहुल्लाहु अन्ना खैरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अला वारिस कमालिहि गौसिना गौसिल आज़मी सय्यदिना गौसिस सकलैन सय्यिद मुहियुद्दीन अमरुल्लाह शैख़ मुहियुद्दीन फदलुल्लाह औलिया मुहियुद्दीन अमानुल्लाह मिस्कीन मुहियुद्दीन नूरुल्लाह गौस मुहियुद्दीन कुतुबुल्लाह सुल्तान मुहियुद्दीन सैफुल्लाह ख्वाजा मुहियुद्दीन फरमानुल्लाह मखदूम मुहियुद्दीन बुरहानुल्लाह दरवेश मुहियुद्दीन आयतुल्लाह बादशाह मुहियुद्दीन गौसुल्लाह फ़कीर मुहियुद्दीन मुशाहिदुल्लाह बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।
السلام عليك يا غوث الصمداني السلام عليك يا قطب الرباني السلام عليك يا حبيب الرحمن السلام عليك يا متصرف حضريت رباني السلام عليك يا نائب رسول الله السلام عليك يا فارس رسول الله السلام عليك يا نار الله الموقدة السلام عليك يا سيف الله المسلول السلام عليك يا قوة الله السلام عليك يا شيخ الإنس والجن السلام عليك يا شيخ السماوات والأرضين شاه شاهان مخدوم ميران سيد محي الدين أبو محمد عبد القادر الحسني الحسين الجعفري الجيلان جعفري الجيلاني رضي الله تعالى عنه جزاه الله عنا خيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه على وارث كماله غوثنا غوث الأعظم سيدنا غوث الثقلين سيد محي الدين أمر الله شيخ محي الدين فضل الله أولياء محي الدين أمان الله مسكين محي الدين نور الله غوث محي الدين قطب الله سلطان محي الدين سيف الله خواجة محي الدين فرمان الله مخدوم محي الدين برهان الله درويش محي الدين آية الله بادشاہ محی الدین غوث اللہ فقیر محی الدین مشاہد اللہ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم السلام عليك يا غوث الصمداني السلام عليك يا قطب الرباني السلام عليك يا حبيب الرحمن السلام عليك يا متصرف حضريت رباني السلام عليك يا نائب رسول الله السلام عليك يا فارس رسول الله
السلام عليك يا نار الله الموقدة السلام عليك يا سيف الله المسلول السلام عليك يا قوة الله السلام عليك يا شيخ الإنس والجن السلام عليك يا شيخ السماوات والأرضين شاه شاهان مخدوم ميران سيد محي الدين أبو محمد عبد القادر الحسني الحسين الجعفري الجيلاني رضي الله تعالى عنه جزاه الله عنا خيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه على وارث كماله غوثنا غوث الأعظم سيدنا غوث الثقلين سيد محي الدين أمر الله شيخ محي الدين فضل الله أولياء محي الدين أمان الله مسكين محي الدين نور الله غوث محي الدين قطب الله سلطان محي الدين سيف الله خواجة محي الدين فرمان الله مخدوم محي الدين برهان الله درويش محي الدين آية الله بادشاہ محی الدین غوث اللہ فقیر محی الدین مشاہد اللہ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم السلام عليك يا غوث الصمداني السلام عليك يا قطب الرباني السلام عليك يا حبيب الرحمن السلام عليك يا متصرف حضريت رباني السلام عليك يا نائب رسول الله السلام عليك يا فارس رسول الله السلام عليك يا نار الله الموقدة السلام عليك يا سيف الله المسلول السلام عليك يا قوة الله السلام عليك يا شيخ الإنس والجن السلام عليك يا شيخ السماوات والأرضين شاه شاهان مخدوم ميران
سيد محي الدين أبو محمد عبد القادر الحسني الحسين الجعفري الجيلاني رضي الله تعالى عنه جزاه الله عنا خيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه على وارث كماله غوثنا غوث الأعظم سيدنا غوث الثقلين سيد محي الدين أمر الله شيخ محي الدين فضل الله أولياء محي الدين أمان الله مسكين محي الدين نور الله غوث محي الدين قطب الله سلطان محي الدين سيف الله خواجة محي الدين فرمان الله مخدوم محي الدين برهان الله درويش محي الدين آية الله بادشاہ محی الدین غوث اللہ فقیر محی الدین مشاہد اللہ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام عليك يا غوث الصمداني. السلام عليك يا قطب الرباني. السلام عليك يا حبيب الرحمن. السلام عليك يا متصرف حضرة رباني. السلام عليك يا نائب رسول الله. السلام عليك يا وارث رسول الله. السلام عليك يا نار الله الموقدة. السلام عليك يا سيف الله المسلول. السلام عليك يا قوة الله. السلام عليك يا شيخ الإنس والجن. السلام عليك يا شيخ السماوات والأرضين شاه شاهان مخدوم ميران سيد محي الدين أبو محمد عبد القادر الحسني الحسين الجعفري الجيلاني رضي الله تعالى عنه جزاه الله عنا خيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم
صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم